عرفتي عندي واحد الحدس، واحد الاحساس في شكال. كنكون جالس ما عليا ما بيا، حتى كنبدا نفكر انه غادي يصوني ليا شي نهار التليفون وغيقول لي الو والسي محمد هذا، غنقول ليه هو هذا، شكون معايا؟ غيقول لي معاك الاستاذ السبكاتاكي محامي في هيئة الدار البيضاء. غنقول ليه متشرفين سيدي، مرحبا، شحال بالخاطر. واش وغيقول لي هو واش تقدر تجي عندي المكتب ديالي في العنوان الفلاني، محتاجينك في بعض الاجراءات. غنقول ليه انا ماشي مشكل صاحبي، نجي عندك، ياك ما كاين باس بعدا. غيقول لي لا والو ما كاين باس، كل خير ان شاء الله. اللي كاين هو واحد السيد خارج البلاد تبرع عليك بالثلث ديال الثروة ديالو، وانا اللي مكلف بهذا الملف ديالك. داكشي علاش خاص تجي عندي باش نديرو الاجراءات القانونية وتسلم الحق ديالك في اسرع وقت. ايوا سيدي، كتشدني واحد السعادة وواحد الفرحة وكنبدا نفرنس غير بوحدي، غير كنتفكر انه احساس وان غير ضارباني الشمس ديال شهر 9، وهذا الشيء هذا ما عمرو يصدق اصلا في شي plan بحال هذا. كنولي نقول اللهم لا نسألك رد القضاء ولكن نسألك اللطف فيه. راه الشمس ديال شهر 9 دير اي حاجة الخوت، واخا باقا ما دخلت شهر 9، باقا ليها نهار. المهم الخوت، راه ضروري غتكونوا تفكرتوا بهاد الهضرة ديالي، غتكونوا تفكرتوا دوك اللي كانوا كيصاوبوا في فيسبوك، خصوصا فيسبوك كيجيك من فيسبوك ديال بنت كتقول لك انا راني كنت في العسكر ومرات وبغيت نتبرع بالثروه ديالي، ولا فيسبوك ديال واحد الوحدة شارفه حتى هي كتصيفط ليك ب l'anglais كتقول لك انا راني مرات وراجلي خلى ليا ثروة وبغيت نتصدق بيها وبغيتك تبرع تاخذ منا حتى النص وتتبرع بالنص، مليار جوج. ضروري الخوت غتكونوا طحتوا في هذا الملف. المهم حنا غير ضاحكين الخوت، وتحياتي للمحاربين وتحية لاي واحد فيها الرجولة، وتحياتي خوتي اللي عندي هنا في هذا الحساب.